دخلت بالعيال حديقه ولا هنا واحد يصوره واحد وهو يعتزي اخو فلانه واخو فلانه واخو فلانه ايدي ايدي سيف ومدري شو يقول صدري سيف عنده جنبه مطعم. اقول الواحد يشكر الله عز وجل ان الله عافاه ولا يتبلى بشر. هذا تلقى ريحه غصب. يقول يلي تعزى وتنتخي في العوافي اطلب رضا المعبود رب الخليقه ما لكم ما له العقول السخافي صوت بلا يزول عند الحقيقه. العافيه تاجا عن الشوف خافي يحس به من يفقده في طريقه. دنياك يا عاقل سراب مقافي مررته راحت حياته حريقه. سلم على اللي عند المواجيب وافي نفسه على عقله ودينه وثيقه. يا رب جنبنا الفتن والمهافي ومن زلة النفس الفتى ما تطيقه. يا رب جنبنا الفتن والمهافي ومن زلة النفس الفتى ما تطيقه. يضحك على المجروح ثرى العوافي خبل على المنقود نفسه طليقه. ويجرح شعوره للنفوس النظافي ثور ملا بطنه وزاد بنهيقه. يا كثركم يا اهل العقول الخفافي مثل السراب اللي تلامع بريقه. ويلي تعزوى بالسيوف الرهاوي ويلي تعزوى بالسيوف الرهاوي متى وكل مطعم في حديقه. سلامتك. صح لسانك يا ابو فهد مبدع اخونا الشاعر منيف الهويملي الله يحييك الله يبارك فيك. بنقول لك مثل ما قلنا للشاعر عوض الله السلمي لو ما انت بضيف